السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي ميغوسات ياستوس. اليوم ان شاء الله حنديروا مع بعض كيكه السميد بالغيزان ساك، يعني كيكه حنديرها في النول، نديرها كاري ان شاء الله. باش نسحقوا بهذه الكيكه تاعنا تاع السميد، عندي هنايا 3 حبات بيض، عندي هنايا 40 مليلتر حليب ولا 4 قيس 4 مغارف كبار تاع الماكله حليب قلنا. هنايا عندي هذا فخوماج بلون، عندي ان بو ولا تقدروا ديروا ان بو تاع ياغورت ناتور. عندي هنا 75 غرام زبده، عندي هنا ربع هذا الكاس، هذا الكاس يوزن 250 مليلتر، دونك ربع تاعو كاس زيت، 250 غرام دقيق رقيق اسمو الفيل، و 125 غرام فارينه، 170 غرام سكر، وهنا تقريبا 170 غرام غيزان ساك، ولا نقدروا نقولوا يعني كاس ماشي معمر تاع لي غيزان ساك. هنا عندي 2 مغارف كبار عسل، عندي هنا مغرفه ونص تاع قهوه لا ليفور شيميك، عندي هنا زيت تاع حبه صغيره تاع تشينا، عندي قريصه ملح، وهنا عندي نص مغرفه كبيره تاع لافاني، واللي عندكم ولا عندكم اكستري يعني ليكيد خير من الاحسن. فوالا دونك ندوزو ديريكتومون. الحاجه الاولى اللي نديروها ناخذ هنا الزبده تاعنا، ناخذ الزيت قلنا ربع الكاس، يعني ربع تاع 250 مليلتر، يعني ربع تاعو. ناخذ السكر، هادو راح نذوبهم كيف على نار هاديه. فوالا كيما راكم تشوفوا هادو نديرهم فوق النار، يعني نذوب السكر مع الزبده والزيت. على نار هاديه باسكو باش ما يحرقلكمش السكر، لازم تكون هاديه، يعني ما تحبسوش من التحراك، يعني قعدوا غير هكا تخلطوا تذوب كاع هذيك الزبده تاع السكر، ينسجموا مليح. ومن طون شعلوا الفوق تاعكم على 180 درجه، يعني غير تبداو لا بريباراسيون تاعكم، شعلوا الفوق، يعني غير دابا خلاص راني طفيت الفرن، يعني خلاص حندير لو غيزان هذاك ساك تاعي، نديرو كامل. هنا عندي غيزان ساك وعندي شويه برونو، يعني العينه قطعتها رقيقه، هاي ليك راك تشوف فيها، هاي ليك هذه هي، شوفوا هذه دونك قطعتها رقيقه. وهذا لو غيزان ساك لي كولوري تشوفوا، كاين روج كاين صفر وكاين، نتوما واش عندكم في الدار سي نورمال. انا راني مطفيه هنا النار، مانيش حلتها هذيك. دوكا نكملوا لا سويت تاعنا. هنا نديروا المقادير الجافه، عندي هنا قلنا دقيق رطب، ندير الفارينه، ندير هنا، وندير لا ليفور تاعي. يعني شوفوا كي تغربلوها خير، باسكو دائما يقعدوا هذوك الحبيبات هذوك يخسروا لكم الكاطو تاعكم. فوالا ندير لافاني، ندير قيصه تاع ملح. هنا كيما راكم تشوفوا هذاك لو غيزان ساك تاعي، نزيد له المبشور تاع تشينا، وراح ندير له العسل يخليكم الحلوه طريه. هنا نخلط كلش، يعني لو زيست تاع القال اسمها تشينا، يعني لو زيست دورانج هذه بارفيمي لكم لي كاطو تاعكم الكيك. فوالا هذه تكوتي. نحط البيض تاعنا، نحكموا الحليب، ونحكموا الياغورت تاعنا، نحطو كلش مع بعض.
هنا نحكموا الخلطه تاعنا يعني المواد الجافه، نحطوا لها هذاك البيض مع الحليب ونزيدوا لها الخليط تاعنا. ونخلطوا كلش مع بعض، متخلطوش بزاف جات ما يتكو بوغ الاخر، يعني غير بالعقل. يعني خلطوا مليح، جبدوا مليح الدقيق هذاك مع الفرينه من تحت من الفوق هكذا بلا ما تخلطوا بزاف، غير هكذا جبدوه. فوالا خلاص انا كملنا القطو تاعنا. دوك نديرو هنايا كاينه طريقه اخرى تاع لو غيزان ساك باش ما يحبط لكمش. ديروه حكموا الغيزان تاعكم، ديروه في الفرينه، نغدوه في الفرينه باش ما يحبط لكمش، يعني يتقال باسكو بصح هذيك سورتو كي تيجيزيو الفرينه. مي هنا درت دقيق دونك ما الميلونج تاعي راه شويه دقيق ثقيل شويه. فوالا خبطوه شويه يعني هويوه. الفوق تاعي قلت لكم راني شعلاتو، دوك نديرو يطيب على 180 درجه، نعسو بين 28 دقيقه حتى ل 35 دقيقه. كي تلحق ال 20 دقيقه نعسو. الا شت دخلت الكوردون الا خرج ناشف نخرجوه من الفوق، ما تخلوش باش ما ينشف لكمش بزاف. مور ما يطيب راني نولي لكم. اوليك لو غاتو تاعنا لو كيك تاعنا، شوفوا كيفاش جا هايل. شوفوا هنا يعني طري صدقوني هايل، والريحه تاع التشينا راهي تخرج منه. انا جو في سوبودري بسكر غلاس. نقسم un petit morceau. حاولي كيفاش يجي، يعني شوف صدقوني روعه. نزيدو نوتر مورسو باش تشوفوه مليح. هاوليك شوفوا كيفاش يجي، يعني شوفوا الغيزان ساك هذاك قعد في الوسط ما راحش في الفون تاعنا تاع المول. علاش؟ كراس على هذاك السكر والزبده، يعني كي تخلطوهم السكر هذاك راح يشد لكم من الزبيب هذاك ويخليه في الوسط، ما يخليهش يحبط في الفون تاعكم تاع الكيك. يعني هذه تاع السميد تقدروا ميم تاع الفرينه تقدروا تيتيليزيو لا ميم شوز، برك تبدلوا السميد بالفرينه. فوالا دونك الوصفه تاع اليوم اللي كانت كيكه السميد والزبيب، يعني كيكه السميد والغيزان ساك. نتمنى ان الوصفه عجبتكم، كانت وصفه بسيطه يعني والي غيش، يعني مغذي اكثر من الفرينه، ونتمنى كنت خفيفه عليكم. ما تنساوش لو بتي بوس بلو وتشتركوا في القناه باش يجيكم الجديد اشاك فوا. نقولكم تهلاو في روحكم، الى لا بروشين فيديو بحول الله. سلام.